عندي بابا انسان عنده ما ضحكش بابا دوك، وكان يدير لك هكذا، تسمع تزريط في خدو عنده بزاف ما تكسلش ولا غير يضحك هكذا، وكان يضحك لك. بابا لو كان جا شخصية في ون بيس راهو يدير 400 مليون بيري. اودا لو كان يعرف بابا 40 حلقة. شنو هي الحاجة اللي زيدتها وشو كاع كي تمسلو انفتح تاع الطوموبيل؟ بالك راك تخترق في قانون الطبيعة. كيفاش تقول باباك ذبحني بصح بلا ما تهدر، هكا حكم فاتح تاع الطوموبيل ديرو هكذا. البارح نسى انفتح في الدار، شو الريح اللي ضرب مقوت لي الحكاية واعرة. شو الريح؟ اسمع الريح. قلت له est-ce que بعيد ولا لا؟ حنا كيفاش نتستيو بابا بلي راهو بعيد ولا قريب؟ نعيطوا له في التليفون. سمعتوني l'équipe وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. كيفاش تستي باباك لا راهو بعيد؟ غير ب appel وبالهاتف فقط. dédicace لايمن. عيط له في التليفون وحكي له عن قضيان. قال واش بابا؟ واشن؟ قالت لك كيما تجيب الحليب ما كاش غدوه صباح، هذا ما كان، وتجيب كاش تبناج بابا. دوك نجيب بابا. تطول ما نطولش بصح دوك نجي. هكذا كانت الجملة. شو قال؟ ما نطولش ما تخمم شوية، affaire تاع نص ساعة وقت كافي، تقدر تدور، تقدر دير des plans في السناب. حكمنا الطوموبيل انا وخويا، خويا غير كيما جاب ال permis قلت له هاك سوق les plans في السناب. لا انتي نجمه انا قمر، تغلطي نسرحك بالقدر. plan قرب، خرجنا برا الطريق، بدينا نوصلوا في ولاد الحومه، واحد نحطوه في بلاصة الفلانية، واحد نحطوه في بلاصة الفلانية. سرقنا الطوموبيل، واذا به لقيناه طالع بالعبايه، دو فلامينغو طالع بالعبايه. طوموبيل وخافت معانا، طوموبيل طفات وهبطنا. خويا بدا ينوض فيها هكذا، نوض سليم راهو جاي، نوضها، ناضت. طلع راسك سليم، قلت له كمل قباله، كسيره بالعقل وراه رايح. بابا وجاي، طوموبيل رايحة. بابا خزر لقى الطوموبيل تمشي وحدها، فهمني شغل راهو يصور جامبول، لقطة جامبول direct. ما جاتوش bizarre، شو normal، راك في الجزائر مازالك زيد تشوف ارض العجائب هذه. قرا ال matricule 26 2017 ويذبح ذبحه، الحمام طار من الباطيمه هكذا. طلعت راسي، حنا كنا مطلعين الكروات، لقيتو من بعيد غير هكذا. لو استنى في الدار على بالو بلي تولي 360 appels. بابا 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 بابا. خويا بدل contact تاع بابا، كتب ملك الموت هكذا. وبابا في عفسك يعيط لك ما يحبسش، قبل ما تحبس l'appel، قبل ما تتكوبا l'appel يكون عاود عيط، تسماك شغل يبقى يصوني بلا ما يتكوبا. down down تين تين down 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 down. ابا كملنا هاربين. خويا شعل في ال poste الاغنية تاع انا عايش la belle vie نتاع راك منرفي، باينة بلي يتنرفاك سارق الطوموبيل. خويا حاب يستمتع باللحظة حتى يموت، خلاص عرف بلي اخر ساعة. طلعنا c'est bon، شغل زوج تاع صباح، الباب تحل وحده، لقيتو عاطيني بالظهر هكذا. بابا دخلت الصالون لقيتها جماجم، يما خواتاتي الضياف، طاحت عليا هيكل هكذا كي دخلت لدارنا.